هانتوما وليداتي، رانا درت دجاج ومعمر بالروز، وكنتمنى والله يعجبكم ونكون خفيفة على قلوبكم. راه داكشي كيجي من داكشي الرفيع، كيجي غزال. بسم الله. طحنت شوية في ال hachoir، طحنت القزبر معدنوس والثومه، درت واحد 4 الفصوص ديال الثومه، وطحنت كلشي هنايا، وشوية د الملحة غير شوية. دابا غندير القياس، ندير واحد المعلقة ديال السمن، واحد الضويمه حتى هي ديال الزعفران، غندير واحد المعلقة صغيرة ديال الهريسه، غندير شوية البزار، شوية راس المعلقة، ندير معلقه مزيان عامرة ديال السكينجبير، ندير معلقه ديال الزعفران، ها هو الزعفران ثاني داك العرق، غندير شوية ديال التحميره، غندير واحد شوية ديال الزيت الرومية غير شوية، تمن معلقه ولا جوج، غنزيد شوية بلدي، غنخلطو غير في الشرموله صافي. انا درت شوية المصير، ها هو هنايا قطعته رقيق، نديرو معاه الشرموله، غندير شوية د الملحة حيت كلشي فيه الملح، ما نقويش الملحة بزاف، ندير غير شوية غير القياس. لا بسم الله، ندعقوها مزيان، نحركو فيها هادشي، نحلو من هنايا، نعمرو في الشرموله من الداخل، غير نشرملو باش يجينا بنين. ونديرو شوية هنا في الفخيضات، ها هو هاد الجلدة مع اللحيمه ندخلو فيها تاني هكا، نديرو بحال هكا في الموس ولا بصبعنا، كندير انا صبعي بحال هكا، ندخل فيه الصوص باش كيجينا الصدر بنين. هاي شاطت ليا الشرموله ديال الدجاج، غنزيد شوية ديال الهريسه باش تجينا بنينه. غندير الروز، رابعه ديال الروز سلقتها، هي غلات غير شوية، ما سلقتهاش بزاف، باقي ما خاصو يطيب. غنخلطو هنايا، تبارك الله رابعه راه كتجي الخير والبركة. انا عزيز عليا وليداتي نخلط بيديا باش كنعرف اش كندير. دابا غنعمرو الروز، بسم الله بسم الله. هانتوما وليداتي تنخيطو بحال هكا، نديروا له عملية باش يبقى شاد لينا داك الروز اللي لداخل والشرموله وداكشي. انا غنديرو هنايا هاد اللي شاط ليا، غنجمعو هنا في هاد الكاغيط بحال هكا، غنفرش شوية د البصله، بسم الله بحال هكا. دابا غنهزو هاد الفروج بحال هكا، بسم الله، وغنهزو هاد الروز ها هو، غنحطوه هنا نرافقوه في جنابو. تمن شي جوج معالق ديال الماء هنايا في هاد الصوص اللي بقات، نديرها غير شوية هنايا صافي. دابا نديرو هنايا وغنخليوه حتى يبدا يغلى صافي. ملي يبدا يصفر نقص عليه، نقتل عليه العافية مرة، نخليه غير شوية، نخليه واحد ساعة لا ربع هكاك، ان شاء الله راه غيكون طايب ان شاء الله. بسم الله بسم الله. ها انتم وليداتي، انا حيدت الفروج، دابا غنحيد هذا الروز ها هو. انا درت شوية الزبدة والهريسه وليداتي، غندهن به هذا الفروج ان شاء الله، غندهنوه مزيان ان شاء الله، غنديرو يتحمر. ها انتم بنياتي خواتاتي، انا تبارك الله ها هو تحمر تبارك الله.